عايزين اللعب لو حاول ينزل تحت الحدود ديت ما يقدرش واللعبة تمنعه. فاحنا هنا الواي بتاعتنا بسالب 4.4، فاحنا عايزين نتحقق إذا كان الواي وصلت للرقم ده واللاعب بيحاول ينزل زيادة، نخليه مش ينفذ السطر البرمجي اللي بيخليه ينزل. السطر البرمجي اللي بيخليه ينزل هو ده، لما الفيرتيكال يبقى بالسالب، يبقى -1، ساعتها الواي بتاعتنا هتقل وهننزل لتحت، هيبقى الفيكتور to down. فازاي نخليه ما ينزلش تحت؟ هنيجي هنا، دي آخر حد عايزين اللاعب يوصلها عن تقريبا -4.5. فاجي هنا أقوله لو transform position y، لو الواي في البوزيشن بتاعك أقل من أو تساوي -4.5 f، ده معناها اللي هي أقل من -4.5 f أو تساويها، وانت بتعمل كده انت بتحاول تنزل لتحت. يعني ايه؟ يعني انت دايس على السهم لتحت او دايس على S، وانت لما بتدوس على كده بتخلي vertical -1 او بتخليها رقم بالسالب. فانا عايز اقوله الvertical اقل من الصفر، يعني انت بتحاول تخلي الvertical بالسالب عشان تنزل لتحت. فانت لو بتحاول تعمل دوت، انا عايز الكود اللي بيخليك تنزل لتحت ما يتمش تنفيذه، اللي هو السطر ده. فهنا هعمل do nothing او مش هعمل حاجة، وهنا في else هحط الكود دوت. نقدر نفتح البراكتس بتاعت else زي كده، او نقدر نخليها كده من غير براكتس لو احنا عندنا سطر واحد بس عايزين ننفذه، وفي الحالة ديت احنا هننفذ سطر واحد بس اللي هو ده. دلوقتي نجرب ننزل لتحت، هنقدر نطلع لفوق وننزل لتحت. نجرب ننزل لتحت هنا، مش هنقدر. عايزين نعمل نفس الحكاية مع فوق. فوق أعلى حاجة أنا عايز أوصل لها هي 4.4 تقريبا، فأنا عايز إن هو لو 4.4 والفيرتيكال بموجب، معناه إن الفيرتيكال بيحاول يطلع لفوق زيادة، ساعتها نوقفه. فأنا هاجي أقوله أو بتعمل الشرطتين، أو transform dot position dot y بتساوي أكبر من أو تساوي 4.4 f، لأن دي float. وأقول له كمان and الvertical أكبر من الصفر، يعني الvertical أنت بتحاول تطلع لفوق دوت برضو بنفس السطر اللي بيخليه يطلع أو ينزل. فساعتها مش هننفذ أي حاجة لو هو بيحاول يعمل كده، ولو مش بيحاول يعمل كده هننفذ الكود عادي اللي بيخليه يطلع وينزل. هنجرب دلوقتي نطلع، هنلاقيه ده آخره، مش يقدر يطلع زيادة ومش يقدر ينزل زيادة عن كده. أنا عايز أخليه برضو لو حاول يجي على اليمين خالص يتنقل ويروح على الشمال. ازاي اعمل كده؟ اقول له لو الاكس بتاعتك الرقم دوت تقريبا 6.9، وانت بتحاول تمشي يمين، يعني الهوريزونتال موجب، خلي الاكس بتاعت اللاعب تتحول تبقى -7 تقريبا. هكتبها ازاي في الكود؟ هاجي هنا، ده الكود اللي بينفذ الحركة الأفقية يمين وشمال. عايز قبل ما انفذه اعمل الكلام دوت، اقول له f transform dot position dot x اكبر من او تساوي الاكس بتكبر في الاتجاه ده. فلو انا في حتة اعلى من النقطة ديت عايزك تنقله. لو انا مثلا في النقطة دي اللي هي ممكن اكتبها مثلا 6.9، 6.9 f، وانا بحاول امشي يمين and horizontal اكبر من 1. في الحالة ديت
عايزك تنقل لي اللاعب وتخلي الاكس بتاعته -6.9. هنيجي هنا اعمل متغير جديد يبقى نوعه فيكتور 3 واخليه يساوي transformed position، ده اللي فيه احداثيات اللاعب الحالية. هقول له بمتغير دوت خلي لي الاكس فيه تساوي الرقم ده، وده الرقم اللي هو على الشمال خالص اللي احنا عايزين اللاعب يتنقله، بس الواي والزد هتبقى هي بتاعت نفس الاحداثيات الحالية بتاعت اللاعب. فبعد ما اغير الاكس في المتغير ده هقوم جاي لترانسفورم دوت بوزيشن واقوم مدي للاعب المتغير الجديد اللي فيه الاكس المتعدلة. المشكلة عندي ان انا مخلي الهوريزونتال اكبر من 1 بدل ما اخليها الهوريزونتال اكبر من 0، هخليها اكبر من 0. ادخل يمين الاقي نفسي بتنقل عادي للناحية الشمال لو حاولت ادخل يمين. اطبق نفس الكود بس على الناحية الشمال لو حاولت امشي شمال هقوله if transform dot position dot x لو احنا احداث الاكس بتاعتنا اصغر من او تساوي -6، دي النقطة اللي على الشمال خالص، and الهوريزونتال اقل من 0، ساعتها اعمل متغير جديد يبقى فيكتور 3 تم في الاحداثيات الحالية بتاعتنا، وعدل على الاكس المتغير ده خليها 6.9 f وخلي transform dot position بتساوي الإحداثيات الجديدة اللي فيها الإكس المتعدلة. أجي أجرب اللعبة فاللعبة بتاعتنا شغالة واللاعب مش هيقدر يخرج من المكان المحدد للعب فيه.